طيب انا كمان عرفت ان انتي بتغني كوفر سونجز، بالظبط. ممكن تكوني اكتر حاجة مفضلة ليكي ايه؟ حاليا علشان برضو اكون صريحة معاكي، انا بحب المزيكا الاندر جراوند والمزيكا القديمة. فالاندر جراوند يعني معظمها مثلا، عايز تعرفي مين بحب اغني له؟ عشان هتسمعيني، معروفة أول ما هتقولي هتسمعيني. عزيز مرقة. أنا كمان بحبه قوي، هو أصلا أردني صح؟ بالظبط. أغانيه بصراحة خفيفة وكل الناس بتحبها، فأنا أحلى ممكن بقى واحدة دي في المكان أسمعك. دي أيوه صح؟ بالظبط. تعرفيها؟ يلا غنيها لي بقى بليز. طب ممكن أسمعك أغنية تانية غيرها؟ ماشي موافقة. كان اسمها إيه؟ ما في منك. أوكي ماشي يلا بينا. لفيت الكون ما في منك ولا حدا زيك، انت زي الفل واحلى من الفل، عشانك بصير شو ما بدك، خلينا احبك راح احبك حب، يما عالحب بمشي عكس الريح كل ايامي، ولا حدا قدامي غيرك انت غيرك انت، والروح بتسيح يا ادماني، مش شايف ولا حدا تاني، المهم انت المهم انت بحبك انت. قبلك انت ما كنت اهتم بلا حب بلا هم، يا ارض اشتاقتي ما حدا قدك، وانت جيت لبختيني شقلبتيني برضو على عيني، يا اغلى من عيني بمشي عكس الريح كل ايامي، ولا حدا قدامي غيرك انت غيرك انت، والروح بتصيح يا ادماني، مش شايف ولا حدا تاني، المهم انت المهم انت بحبك انت. الله الله يا سارة. Thank you so much. الأغنية كمان حلوة وانتي صوتك حلو وكله على بعضه حلو. Thank you so much.